بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي كنتعطل عليكم، ولكن راكم عارفين مع الخدمة ما كنساليش. يلاه ملي كيكون عندي شي وقيت كنحاول ندير لكم شي recette. اليوم قررت ان شاء الله ندير لكم كيكة عائلية، هي المواد ديالها الاساسية البسيطة mais كتجي عائلية وكتجي غزاله تبارك الله. نبداو بالمقادير بسم الله. عندنا 4 البيضات، عندنا 2 الحكاك ديال اليايورت اي نوع ما كاينش مشكل. عندنا هاد الحك ديال دانون هو اللي ديال اليايورت هو اللي كنعبروا به. كنديروا 1 زيت و2 سنيده، كنديروا 2 la vanille، 3 ديال الخمارات، وفي الاخر منين كنزيدوا الطحين ديالنا. الطحين كما كتشوفوا راه كتاخذ تقريبا نص كيلو ديال الطحين، قل 50 غرام، كتاخذ تقريبا نص كيلو ديال الطحين، فيه قريصه ديال الملح، وفي الاخر ملي كنخلطو كنزيدو معلقه ديال الخل. بسم الله على بركة الله. بسم الله نبداو بالبيض ديالنا، ها هو بسم الله. البيضة الاولى كما كنقول لكم البيض ديالي راه فيه التاريخ، داكشي علاش ما كنقلبو. نقلبو البيض ديالنا كنزيدو دانون ديالنا، ها هو بسم الله الرحمن الرحيم. ها النسمه ديال دانون، اي نسمه بغيتو ما كاينش مشكل. هاد الغراف ديال دانون كما قلت لكم كنديروا 2 سنيده، ها هو بسم الله. الغراف الاول، الثاني. اللي ما كيبغيش الحلاوة ينقص، ولكن كتعرفوا كيكة اكثرية كياكلوها الدراري الصغار، donc كيبغيوها تكون شوية حلوة. السنيده ديالنا مزيان كتذوب مع البيض ودانون. عاد كنزيدو الزيت ديالنا، كنزيدو la vanille، ها هي 2 ديال la vanille على قبل النسمه. دابا غنزيدو الزيت ديالنا. ما كنديرش الاشهار للزيت، غير انا كيعز عليا دا كنستعملو، وما كنديرش اشهار la vanille كما قلت لكم المرة الفايته. والخمارات زيدون عندنا 2 شركات راكم عارفينهم، الزا وايديال. الفرق بيناتهم الزا فيها 7 غرام، ايديال فيها 8 غرام، هذا هو الفرق. دابا غنزيدو الطحين ديالنا شوية بشوية. الطحين ديالنا راه فيه مليحة، بسم الله. الخمارات ديالنا ها هما، كندير وحده بوحده، كندير شوية طحين وخماره، شوية طحين وخماره حتى كنكملهم. بسم الله. ها هو العناصر ديالنا كلها تمزجات بيناتها. كنت غلطت شوية في الاول، قلت لكم 500 غرام، سمحوا لي 250 غرام، وكنزيدوا 50 غرام تقريبا. ها انتم ملي كتولي كتكتب 8 كتعرفوا بانها، ها انتم ملي كتهزو كتكتب le chiffre 8 كتعرفوا بان الكيكه ديالتكم موجودة. دابا في الاخر كنزيدوا هاد المعلقة ديالتنا ديال الخل، هي اللي كتعاوننا باش كتطلع صافي. وال moule ديالنا راه موجود، مدهون بزبيده وشوية ديال الطحين، والفران ديالنا على 180 درجه. كنديروها مده 30 دقيقة، و10 دقائق الاخرى هي اللي كنشعلو فيها الفوق، كنشعلو غير لتحت، و10 دقائق الاخرى كنشعلو فيها الفوق. دابا بسم الله غنديروها في ال moule ديالنا. ها هي تبارك الله الكيكه ديالتنا، كيكة عادية ما مزوقه، ما فيها لا شوكولا لا والو، كيكة عادية ديال دانون وكتجي غزاله. جربوها وردوا عليا الخبر.